المغرب الاول افريقيا والاول عربيا منتخب المغرب. مش بالصدفه، عباد تخدم عباد تتطور، ومنتخبات ما فما حتى شيء يجي للصدفه. اي منتخب يتقدم راهو قاعد يتطور، واي منتخب قاعد يوخر في الترتيب راهو فما علاش. الاول افريقيا الاول عربيا. كي تقول المغرب تقول منتخب عالمي وصل للدور النصف النهائي في المونديال الاخيره، وصل للترتيب. راهو صعيب انه يوصل له منتخب عربي. الحقيقه نصف نهائي كاس العالم راهو عطاه تونس وصلت. ما وصلناش 14 مع نبيل معلول. ما وصلناش قبل المونديال. مرتبه مخجله بالنسبه للمنتخب الوطني التونسي. بون الترتيب هذا يقول انه احنا خرجنا من التوب فايف في افريقيا. خطير نوعا ما ترتيب كيما هكا. هو ترتيب خطير لكن ترتيب منطقي فيو لا بيرفورمانس. لا منطقي هو فيو لا بيرفورمانس اللي تعمل فيها ماكش قاعد تنتصر معناها. لكن ترتيبك مقارنة بدول الجوار ترتيب مخجل. قلت لك قبيل ما عندناش دولة بالتعبير المجازي، ما فهمتنيش انت. تفرج المغرب، تفرج الثورة الرياضية في المغرب. المغرب الشقيقة اللي كنا معناها المغرب وقت اللي تربح تونس ما حدث فراس وبالدنيا وبالعالم كله نتاع المغرب وقت تربح. اليوم تجهيزات على اعلى مستوى. شوف العشب، شوف الجماهير، عمل تحط مقارنة هنا وهنا، وين هما وين نحن برشا. لكن نحب نقارن على كل المستويات، مانيش نحكي على السياحه ولا اللي كنا معناها الاخوه نعلموا فيهم، معناها مع احترامي ليهم ونحبهم برشا المغاربه. لكن اليوم على كل المستويات المغرب هاربه بينا رياضيا. كرة قدم خاصة اللي القلب يوجع على تونس. المغرب اصبح من الكبار اليوم مع الواقع هذا وشفناه شيء كبير، واحنا حقنا نحشموا على رواحنا. اللي شادين الكرة في تونس يا مكرم، اللي شادين في كرة تونس بالحق شابوبا للاشقاء المغاربة، اعطونا درس في كل شيء. شوف فوزي لقجع كنا نهاجموا فيه قداش مرة انتقدناه، لكن الراجل هذا يخدم في بلاده، يخدم في كرة بلاده. تحب تقول لي عنده ماكينة؟ عنده ماكينة مصاب. اللي عنده ماكينة هنا يخدموا بلادهم ويخدموا تونس. اللي عنده ماكينة يخدموا في مصالحهم الخاصة. اللي عنده ماكينة يخدموا في مصالح الهياكل نتاعهم. شوف المغاربة حديث العالم واحنا حديث الطاس. الطاس كل مرة تصرخ على ميلاد الفساد الرياضي في تونس، على التجاوزات الرياضية في تونس، على الظلم في تونس. أنا كان جيت والله العظيم كنت جيت أنا رئيس جامعة تو حالا نخرج في منبر إعلامي ونقدم استقالتي أمام العموم ونعتذر على الدمار الشامل اللي خلفته لكرة القدم التونسية. صحافة زيكو اتفرجوا في زيادكم كي يديروا في العالم. العالم ديما طالع في العالم. صحافة زيكو يا ودي المغاربة ما شاء الله عليهم. شوف روح الله ينصركم راكم دايرين. شوف نقسم لكم بالله إلا الله ينصركم لأنهم دايرين مجهود كبير وتشرفوا بلادكم. وخليوا هذا صحافة زيكو ينبحوا نهار هما ينبحوا على المغرب باش راهم ينبحوا لأنهم انتم اعلامكم طالع وهم ما راضيينش. هما ديما الاعلام طايح، الاعلام طيحوه، الاعلام بهدلوه. علاش؟ هما ديما يزكيو على المغرب لانه علاش؟ لانه المغاربه مشرفين الكره العربيه والافريقيه. في المهم مشاو الشريف انتم المغرب علاش المغرب طالع؟ انتم ما راضيينش، انتم اللور بدلوا هذيك السوجي ديال المغرب غادي تطلعوا. بقاو حاضين القجع وروحوا حاضين المغرب. المغرب القجع راه مرغد فيكم في العالم. اعلام وطالع في العالم. مع من غادي تجي تشاور درك معاهم تهدر. برافو عليهم، نستعرب بهم رجال. نتوما نهار نتوما المغرب في كاس العالم نصف النهايه، اولمبياد باريس نصف النهايه، ما شاء الله عليهم. هي شدوا المغرب، تبعوا المغرب، يلا تبعوا المغرب وحذوا المغرب. المغرب نهار وانتم المغرب اخبار الارضيه الميته الحيه البلاطو بزاف يقتلوا. شوفوا لكم اتجاه، شوفونا علاش حنا ما وصلناش لهذا المستوى، شوفونا علاش حنا ما خدمناش. غيروا بالناس، شوفوا الناس راه في المستوى العالي. عيب عليكم كاع الشباب ديروا فيه، عيب. الناس لعبت على المستوى العالي ووصلت عامها الفوق، ما شاء الله عليهم. الناس تخدم والناس تلعب وانتم قاعدين حاضينهم. حظيهم يلا حظيهم. هذا واش تقول ندسوه تمشيو ترقدوه؟ عيب عليكم واش راكم ديروا، عيب. يا ودي خدموا على بلادكم ويا رب العالي وانتم حاضين الناس. وانتم قاعدين حاضينهم قال لك ما حدكم حاضينهم وربي عاطيهم. بالعكس بدلوا السجن، قلبوا شويه راه تموت عندهم. ما شكيتش لانهم خدموا لاباط، خدموا كل شيء، خدموا الدروج، خدموا السطح، خدموا طلعوا
انتوما ما خدمتوش، خدمتو انتوما في التلفزيون، خدمتو في لي بلاطو في التليفونات، صافي هذا فاش خدمتو في ليبليكاسيون وتسبوا الناس، هذا فاش خدمتو. المهم اما رغدوكم والله القسم صحابه يا صحاب لي باج والصحابه وكذا منا، رقدوا وتفرجوا، تفرجوا في سيادكم كي يديروا اللعب، تفرجوا في سيادكم باش تعلموا تبلعوا هذاك الفويم ديالكم هذاك، وتمشيو تشدوا لكم واحد الكرسي وتبقاو تفرجوا في سيادكم. العالم كامل يضحك علينا وزاد كتب. علاش قلت لكم انكم ما تخدموش وديوها في سوق راسكم وتقعدوا وتخموا في الخدمه، راه ما غاديش تمشيو للمستوى البعيد. الناس راه تمشي للمستوى البعيد لانه راه خدامه. انت قعد حاضيهم وهما ربي عاطيهم. بدل عقليتك وشوف المستقبل وشوف علاش هما نجحوا وتعلموا منهم. هما راهم نجحوا، هما ما شاء الله، بس تعلمت انت تعلم منهم. الناس ما شاء الله عليها والله لا بارك الله فيهم، نقسم لك بالله يلعبوا رجال ايوا قعدوا تشمشوا قعدوا. الناس خدامه على منتوج على المدى البعيد. انتم واش درتوا؟ خلي اللي نهار هما يبكيو ويدبروا على حاجه هكذا باش يضحك على المغرب. يا ودي ايش تضحك على المغرب؟ اش تضحك على المغرب؟ هذاك الشيء اللي تضحك عليه انت، راه هما كملوا وداو كل شيء هما. المغرب وما أدراك ما المغرب، معناها حتى انتصار المغرب معناها يعود فيه الفضل للاحتراف نتاع اللاعبين المغرب في اوروبا وفي فرق زاده. علاش على خاطر راهو المغرب مش كانوا ما عندهمش ايكيب يا اخي، فجاه لعبوا كوب دي موند، فجاه تعداو لول تاع الجروب. نحكيو على خدمه نتاع سنوات، احنا عندنا سنين نقولوا راهو نحكيو على بلاد تقوي في البنيه التحتيه نتاعها، توفر في خاطر هي ما تنجمش تنهض في قطاع وقطاعات نحكيو على النهضه في القطاعات الكل. فما نقائص في المغرب كيما فما نقائص في امريكا وفرنسا وانجلترا واللي تحب انت الكل، العباد اللي تنتقد في المغرب نهضوا بالمجتمع نتاعهم الكل بالقطاعات الكل، ونحكيو على نتيجه عاديه. راهو نحكيو على سيونس هنا، علم اللي يخدم يلقى. المغرب خدمت على امتداد سنوات وقاعده تجني في ثمار العمل نتاعها، ولا اعتقد انها فرحه مغربيه، جزء من سياق كامل نتاع تطوير نتاع بنيه تحتيه نتاع اقتصاد نتاع منافسه اي كومبري كره القدم. ولا مقارنه اليوم انت عندك ترجي والكلوب ما عندهمش استاد باش يكوروا فيه، يفرقوا على. مرحبا اصدقائي، وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالموضوع ديال الحلقه ديال اليوم. الى عجبتكم القناه ديالنا اصدقائي ما تبخلوش علينا بلايك وبكومونتير وكذلك بالاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم دائما الجديد ديال قناتنا وقناتكم اكستريم تي في سبورت. احبك في الله، الى الملتقى.